وبركاته. شلون الشباب؟ ان شاء الله بخير يا رب. رجعنا لكم بحلقة جديدة من clan درع الجزيرة العراقي. طبعا اليوم ما شاء الله قابلونا حرب اجانب، ما شاء الله ما قصروا ويانا، تعادل 44 ضد 44. طبعا بس انا ما انمسحت، ما شاء الله مسح ضد مسح. ولكن بهاي الحرب الاول ما انمسح، طبعا بينا احنا الثالث ما انمسح. طبعا هاي هم اضعف منا يعتبر، لان احنا الاول ما انمسح، هم الثالث ما مسحوا. شوفكم هجماتنا ونرجع اشوفكم شلون هجموا علي وكم واحد هجم علي. طبعا اخونا الحديد اخذ على الاول 91%، ما حالفوا الحظ انه يمسحوا، ولكن الحمد لله فزناهم بالتكسير. ونشوف هجمة اخونا الحديد اللي هي اول هجمة. طبعا بهاي الهجمة عندنا لافا ما انفجرت. طبعا شباب، هسه نستعرض لكم اكثر من ثلاث هجمات او اربعة على تصميمي. طبعا انا انصحكم بهذا التصميم، تصميم ما شاء الله قوي. طبعا اني الثالث، الاول هجم علي جاب نجمتين. طبعا جيش قوي max 9 max، هجمة جدا قوية علي، ولكن تصميم صعب جدا. Valkyrie و Hawk. طبعا ايضا هذا التصميم دعم ما يطلع. استعرض لكم ثاني هجمة. الثاني طبعا هجم علي ايضا، هم اقوى مني. هاي هجمات Valkyrie و P.E.K.K.A. طبعا شباب، هاي ايضا كانت نجمتين. استعرض لكم هجمة خصمي علي الثالث على الثالث. ايضا P.E.K.K.A و Valkyrie. طبعا هذا التصميم صعب، الجيش يفتر. ايضا هاي كانت هجمة نجمتين. طبعا هاي الحرب امامكم ما شاء الله فزنا عليها بنقاط التكسير. ان شاء الله عجبكم المقطع، لا تنسون لايك والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.